باش تحافظي على الغساله ديالك ودائما الغسيل ديالك يكون نقي والرائحه ديالو جميله، تبعي معايا هاد الخطوات واكيد غتستافدي معايا ولو حيله. بالنسبه لاول خطوه غادي ننظفوا المكان اللي كيكون فيه المسحوق، غادي نحيدوه بكل سهوله وغادي نحاولوا نرقدوه في شويه ديال الماء وشويه ديال المسحوق حتى دوك لي طاش كيرطبوا لينا. كنفركوهم بهذه الطريقه هذه. من بعد كناخذوا هاد الجليده هذه اللي كتكون في لا ماشينه لافي عندنا، كنحاولوا ندوزوا ليها شي شويه ديال المسحوق بايدينا اولا بشيته بحال هكا. من بعد لداخل كنوضعوا شويه ديال بيكربونات الصودا، وهنايا كنوضعوا شويه ديال الخل في هاد العلبه هذه اللي كنا نظفناها بالضبط في الوسط كيف ما كتشوفوا معايا. ومن بعد غادي نخدموا لا ماشين ديالنا واحد 20 دقيقه. غادي نحاولوا نختاروا البروغرام اللي صغير. ومن بعد البنات ملي كنظفوها هنا كنفتحوا هذا المكان هذا اللي العديد من النساء كينساوه، كنحاولوا نحلوا بهذه الطريقه حتى كنخويو داك الماء وداك الزائد اللي كاين عندنا، وكنغسلوه حتى هو بشي شويه ديال المسحوق وشويه ديال الخل. وهنا كترجع الغساله ديالنا بحال اللي جديده. فبالنسبه لهاد الطرق هادو او لهاد الحيل كنحاولوا نقوموا بهم مره كل 15 يوم. ونتمنى ان الفيديو يعجبكم وما تنسونيش بلي لايك، وخليت لكم الصحه والراحه.